أبي عم يندق الباب. عود لك ابني عود، لا تفتح، مالك شايف النسوان بواعي النوم؟ إيه ما في حدا، فيتينا على الفاضي يلعنك. يلا ندفتوا لا ندفتوا. على عندك على هالمنظر، منظرك على ضو اللي طالع مثل الجنية. لك بس ولا بس تضرب منك له دفسوا لشوف، يلا دفسوا لا لا ما اخلصكم. بتعرفي أمينة، أبو رياض من كم يوم عم يحكي لي إنه هاي المدرسة معمرة فوق مقبرة جماعية من أيام الحرب، وإنه يا لطيف بهالليل عم يشوف شوفات. الله يسترنا، الله يسترنا ويجيرنا. شو بيعرفك لك أمينة؟ يمكن هن هلا اللي دقوا الباب علينا. الله يستر، دستور مخاطرهم، دستور مخاطرهم، دستور دستور.